كما تشوفوا اليوم الرابع من تظاهرات الكايت سيرف مولاي حسن اللي هي غادي يكون الاختتام ديالها نهار الأحد ان شاء الله. اشنو هو الجديد من هذه التظاهره؟ هو هذا العام ما عندناش غير سميتو الشامبيون ديال الداخله، ولكن عندنا حتى الشامبيون دو موند. شفتوا بان كاين واحد المشاركه قويه، لان كاين 13 دوله اللي هي موجوده، منهم بعض الدول بحال السويد والاسترالي والكندا ولي زيتازوني. شنو هو الجديد؟ هو ان غادي يكون لي شامبيون ديال لا كومبيتيسيون ديال الداخله، ولكن غيكون حتى الشامبيون دو موند، لان غادي يكون واحد التكريم للشامبيون دو موند العالم، لان هذه من هنا هذه عامين ما دارش وغادي يدار هذا العام، اختاروا باش الداخله باش يديروه. واللي هو عاوتاني جديد هو المشاركه المغربيه اللي كان فيها 5 مشاركين، وكانت مهمه لان لو نيفو ديال هاد التظاهره راه هو عالي بزاف، ولكن الحمد لله المغاربه راه شاركوا. راه مازال واحد في الاقصائيات واخا الاخرين تقساو، ولكن ماشي مشكل. حنا اللي بغينا يكون عام على عام نزيدوا مشاركين مغاربه، وهذا الشيء في هذا الاطار هذا كونا واحد الكلوب مع جمعيه لاغون داخله، مع الجروب داخله اتيتود، مع الاكاديمي، لان لو ان سي جي والاكاديمي ديال لا ريجيون دو سود ديال التعليم العالي، واحد الكلوب اللي غادي يكون في لو ان سي جي. وهذا الكلوب غادي يمكن له ينخرطوا فيه الطلبه ديال لو ان سي جي، ولكن حتى ولاد السكينه ولاد الداخله باش يمكن لهم ينخرطوا التمرين الكايت سيرف ولا لو سيرف. وزاد على هادشي تحسيس على نظافه المدينه ديالنا اللي عزيزه علينا، نظافه الشاطئ، نظافه لاغون، لان الداخله بلا الشاطئ ديالها وبلا لاغون ديالها راه ما يمكنش يكون هاد التظاهرات ولا يكون كاع سائح يمكن له يجي. دونك حنا خصنا نحتفظوا على البيئه ديالنا، وغادي نديروا تحسيس كبير على هادشي ديال البيئه. وهذاك الكلوب غادي يكون واحد الشراكه ما بين الجمعيه، ما بين لو ان سي جي، وما بين تنطالبوا الجهه وتنطالبوا حتى العمده، وتنشوفوا حتى مع المستثمرين الاحرار باش يدعموا حتى هما. وهذا الدعم ماشي غيكون غير دعم مادي، غيكون دعم بالماتيريال اللي غيعطي لي بلانش، اللي غيعطي لي بلانش لي فوال، اللي غادي يعطي لي كومبينيزون، اللي غادي يعطي الماتيريال اللي غيمكن له يعاون هاد التلاميذ ولا اطفال الساكنه باش يمكن لهم يديروا هذا التمرين. كاينه حاجه اخرى، هاد الدعم حتى هو غادي خصنا باش يمكننا، بحيث اللي غادي يديروا التمرين هما لي مونيتور ديال مدينه الداخله، ودوك لي مونيتور حتى هما خصنا نعاونوهم، وتا هما خصنا المهم خصنا ما يمكنلهمش يتعاونوا يجيو يضيعوا من الوقت ديالهم وما ما يتخلصوش، وخصنا نخلصوهم لان هذاك هو راس المال ديالهم. سميره بغداد، رئيسه الجمعيه الرياضيه الرحمه الداخله للسباحه. نحن جد فخورين على ان نعودوا في هذا النهار في هذا العرس الرياضي للنسخه ال11 للكايت سيرف اللي كتنظم جهه الداخله والذهب. احنا في اليوم في السنه التاسعه على التوالي كجمعيه كنشاركوا في هذه البطوله بتعليم وليدات الساكنه بتقنيات الكايت سيرف. حنا فخورين اليوم على ان نعودوا في شاطئ ام لبير بجهتنا جهه الداخله والذهب. اليوم كاطفال الجمعيه احنا اليوم 20 ذكور واناث، 40 20 من الاناث و20 من الذكور اللي كنشاركوا اليوم في هذه الحمله اللي كنقوموا الواسعه في شاطئ ام لبير. كنتمناو الاستمراريه، وكنتمنى لجمعيه لاغون الداخله الاستمراريه، لانها دائما كتقوم واحد الدور فعال لتشجيع فعاليات المجتمع المدني بجهه الداخله والذهب على القيام بجميع الرياضات، ومن بينها ومن اهمها رياضه الكايت سيرف في جهه الداخله. السلام عليكم، معكم حفصة كامل، سن 14 سنة. فاليوم
يوازي النسخة 11 للمسابقة العالمية لرياضة الكايت سيرفين، الرياضة المشهورة بجهة الداخلة وادي الذهب. فاليوم جينا شاطئ أم بوير الموجود بجهة الداخلة لتنظيم عدة حملات تحسيسية وتوعوية، منها تنظيف الشاطئ وتحسيس الناس من أجل المحافظة عليه. وكذلك التقينا بأبطال عالميين في هذه الرياضة الكايت سيرفين. قبل ما تخرجوا ما تنسوش تابوناو في لاشين يوتيوب وبارطاجيو الفيديو مع أصحابكم في مواقع التواصل الاجتماعي، وما تنسوش ديروا جيم.